بسم الله الرحمن الرحيم. هل أنا من لوازم الإيمان أو من لوازم الدين إن يكون في ليا سيستم أو نظام أمشي عليه؟ طبعا. هدي حضراتكم مثال بسيط. تخيلوا كده معايا إن في واحد جاب قصر جميل أو بنى مكان معين على أحدث طراز هندسي معماري مدني، وعمل فيه كل الديكورات التي تتصور والتي لا تتصور، وحط فيه كل شيء منضبط مكانه بالملي. وبعدين راح جايب كاميرات جميلة حديثة دقيقة للمراقبة، وعمل نظام مؤمن وخلى المكان ده مؤمن 100%، مفيش فيه أي غلطة موجودة. خدتوا بال حضراتكم؟ بعد ما عمل كل الحاجات دي كلها، راح رايح عامل الآتي: جاي بالليل وراح كاتب مثلا على الفيسبوك على الواتساب: يا جماعة المكان الفلاني روحوا اقتحموه. فراحت الناس اللي هم اللصوص او الحرامية عشان يسرقوا المكان ده. راح فتح النظام الامني اللي فيه، فتح الابواب وراح مدخلهم فيه، وراح جايب مثلا كده عربيتين 3 مليهم انا اسف حشرات صراصير ديدان مش عارف ايه، وراح راميهم في القصر ده. وراح جايب شوية غنم وشوية مواشي وراح مدخلها القصر. وراح في الاخر جايب قنبلة او جايب اي حاجة وراح ضربها في القصر ده هده. هل يمكن أن يصدر هذا الفعل من إنسان حكيم؟ مستحيل. كذلك أنت لما بتفترض أن ربنا سبحانه وتعالى عمل الكون ده وأوجدك فيه كده وسابك، وأن هو خلاص هيجي في يوم من الأيام يفني الكون دوت والموضوع انتهى على كده، وإحنا أوجدنا وبنموت وبس، انتهت الحياة، بتفترض عبثية لا يمكن أبدا أن يتصورها العقل. ده رقم واحد. بتفترض ان من صدر عنه كل الدقة والحكمة اعلى الموازين العقلية في الاتقان التي يحار فيها البشر النهاردة، بتفترض ان اللي كل عمل الكلام ده كله واحد مجنون، واحد لا يمتلك ادنى عقل، واحد سفيه. بتفترض ان صانع الكون سبحانه وتعالى اوجدنا على الانظمة دي، وبعدين هنموت، الظالم لن يجازى على ظلمه والمظلوم مش هيتعوض. ما انت بتفترض بقى ان كل شيء بينتهي وكل شيء ملوش قواعد، وبتفترض ان انت موجود في الكون، مفيش حلال وحرام، مفيش انبياء بعثوا عشان يحطوا لك المنهج او الدليل الارشادي اللي انت تمشي عليه. فبتفترض حالة من العبثية في وجودك أنت. بعد ما احنا نفينا قلنا خلاص احنا اتفقنا ان صانع الكون موجود، واتفقنا ان مستحيل يكون الكون ده موجود بلا صانع. فروحنا اتجهنا بعد كده، بعد ما اثبتنا وجود الخالق، جينا بعد كده وصفناه بالعبث. ربنا سبحانه وتعالى بيرد على الحتة دي في القرآن بكلام بسيط جدا جميل، بسيط بالنسبة لنا قصدي نفهمه، لكن هو عظيم طبعا. ربنا بيقول: وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا، لهو عبث، ذلك ظن الذين كفروا. اللي مش مؤمنين فاكرين الموضوع حدوته فارغة كده وتنتهي. فويل للذين كفروا من النار. بعدين يجي ربنا يقول بقى انتوا فاكرين أم نجعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات كالمفسدين في الأرض؟ انتوا فاكرين ان احنا الحياة بتنتهي كده وان احنا نموت، وان الناس اللي خربتها زي الناس اللي كانت ماشية كويس الاتنين يتساووا؟ الظالم ده ناره ما الظالم ده لا يعاقب، والمظلوم ناره ما تبردش. أم نجعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات كالمفسدين في الأرض أم نجعل المتقين كالفجار؟ طب ده برضه ينفع؟ بيخاطب عقلك البشري، بيقول لك: هل عقلك يقبل فكرة زي دي؟ أكيد العقل ما يقبلهاش. إذا كان العقل لا يقبل مساواة الطالح بالصالح، فيستحيل أن يقبل العقل أن الإنسان قد وجد في الكون دون رسالة. موجود في الكون ده بلا هدف، موجود في الكون ده علشان يمشي فيه كده عشوائيا. ده يكر يرجع أو يعود على فكرة وجود الخالق بالإبطال والبطلان، لأن معناه أن الخالق ده في حد ذات نفسه هو عابث، هو سفيه،
هو مش عارف هو بيعمل ايه، والذي ينتج عنه هذه الصنعة المحكمة الدقيقة اللي احنا عايشين في ده الكون يستحيل أن يكون عابثا، ويستحيل أن يكون لاهيا، ويستحيل أن يكون يعني غير مدرك لأبعاد هذه القضايا التي نحن البشر بعقولنا البسيطة أدركناها. ربنا سبحانه وتعالى بيقول ايه؟ وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما لاعبين.